السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوة الكرام، مرحبا بكم على قناتي، قناة أحمد أفيلال على اليوتيوب، وصفحتي على الفيسبوك، صفحة أحمد أفيلال أيضا. غنهضر واحد الموضوع اللي هو مهم. غنهضر على الناس اللي باغا تنشأ قناة على اليوتيوب أو الناس اللي باغا تعمل صفحة على الفيسبوك، والأسئلة اللي كتطرح. زعما كاين اللي كيقول واش اليوتيوب فيه الفلوس ولا لا، واش الفيسبوك فيه الفلوس ولا لا، وشكون اللي فيه الفلوس بزاف، واش اليوتيوب ولا الفيسبوك. هذا اللي غادي نهضر معكم فيه وهذا اللي غنناقشوه ان شاء الله تعالى. اولا فكرة كنصيحه، الناس اللي بغات مثلا اللي بغات تعمل شي قناة على اليوتيوب ولا صفحة على الفيسبوك، انا نعطيك واحد النصيحة. شوف، اذا كتعمل شي حاجة في حياتك، عندك شي هواية، عندك شي خدمة وبغيت تبارطاجي مع الناس، مرحبا، اعمل لك قناة. هاد القناة هذه ماشي شي حاجة كبيرة مثلا اللي غادي تستغرق منك شي وقت ولا شي حاجة. نعم كاين شروط الفيسبوك ولا اليوتيوب باش تحقق المسائل ديالك، ولكن هي شي حاجة صعيبة. انا غنقول لكم شنو كاين في هذه المسالة كاملة. دابا اذا عندك شي هواية ولا عندك شي خدمة ولا كتمارس شي حاجة وبغيتي تعمل قناة وتبقى تعمل فيها، هذا انشاء المحتوى خاصو يكون من الحاجة اللي كتحبها نتينا. دابا ملي تعمل قناة، يعني قبل ما تعمل القناة خصك تفكر في انشاء المحتوى. هذا المحتوى اللي كتنشا خاص يكون انت كتحب ديك الحاجة ولا كتعملها وكتعرف فيها، ماشي غير غتجي تعمل اي حاجة ما هنا وما هنا. شوف، خصك تركز على واحد الحاجة. ملي تجي تعمل قناة، تكري واحد القناة ديالك، تنشا واحد القناة على اليوتيوب، خاصك تختار اولا المحتوى. اختار المحتوى اللي غتعمل، يعني مثلا غنصور فيديوهات مثلا راسي، مثلا انا غنهضر على مواضيع كما كنعمل دابا انا قناة احمد افيلال. احمد افيلال كتهضر على مواضيع، كتناقش مواضيع عده، قضايا اجتماعية، كتدخل في الشان الرياضي، يعني احداث، يعني كتهضر على الاحداث كاملة. هذه يعني انا مش المحتوى، هذا المحتوى اللي عندي انا. انت اذا كان عندك مثلا شي هواية ولا كتعرف تعمل شي حاجة، ماشي مشكل، يعني تصور فيديوهات بحال هيدا، يعني ديك الحاجة اللي كتمارسها. مثلا كتخدم شي خدمة عندك، ما بغيت تبارطاجي مع الناس ديك الخدمة اللي كتعمل، غتصور مثلا فيديوهات على ديك الخدمة اللي كتعمل، وغتوري الناس التقنيات اللي كتعمل، وغتوري الناس، تشرح الناس كيفاش كتتم ديك العمليات وداك. هذا المحتوى، هذا محتوى مقبول، ولكن خصو يكون محتوى ديالك، ماشي تجيب فيديوهات، تيليشارجي الفيديوهات، تحمل فيديوهات من اليوتيوب وتجي تعاود لهم النشر، تدخل عليهم شي حاجة وتعاود لهم. هنا غيكون عندك محتوى غير اصلي، واليوتيوب غادي يعرضك في اثناء مراجعه القناة ديالك، غيعرضك في هذه المسالة هذه، غيقول لك لان المحتوى هذا ماشي المحتوى ديالك. لهذا انا كننصح اللي عامل يعني المحتوى في اليوتيوب يكون محتوى اصلي، يكون محتوى ديالو، ما يكونش محتوى يعني شي واحد اخر ولا جبتي منه. ثاني حاجة هو الاستمرارية. ملي انت نشاتي قناة، عندك محتوى، مثلا كتصور فيديوهات في الخدمة ديالك، مثلا انا مثلا ميكانيك، كنصور مثلا داكشي اللي كنعملو في الخدمة ديالي، يعني كنصور فيديوهات على الميكانيك، مقاطع فيديوهات على الميكانيك. ما خصنيش نيأس، ماشي خصني مثلا نضرب شهر ونوقف، يعني صافي نقول صافي نشوف القناة ما طلعتش ونقول صافي بلا ما نصور. خصك تستمر. شرط من شروط اذا بغيتي تنجح في اليوتيوب هو انك تستمر باش تحقق المسائل ديالك، لان القناة ما كتطلعش بين عشية وضحاها. القناة خصك تخدم عليها، القناة ضروري خصك تستمر وتصبر شوية، خصك يكون فيك شوية الصبر. ساهل، ما هي كتطلع، ملي عطلع كتطلع مرة واحدة، يعني الانسان خصو يصبر، وهادي يكون محتوى اصلي ديالك ويكون فيك شوية الصبر، وبشويه بشوية كتبقى تحقق ديك الشروط ديال اليوتيوب اللي هي 4000 ساعة و1000 مشترك. 1000 مشترك و4000 ساعة سهلة، كاين طرق. انا غنعمل لكم واحد الفيديوهات كيفاش تحقق 4000 ساعة وكيفاش تحقق 1000 مشترك. انا سبق لي عملت قناة واحدة اخرى حققت لي اكثر من 1000 مشترك، هذه القناة عندي ربما الثانية. قناة اخرى كانت ضاعت لي، يعني مشات لي، يعني ضاعت، ما الجيميل ديالها داكشي كان ضاع لي وما بقاليش. كريت هذه القناة هذه، وهذيك القناة الاخرى كان عندي فيها اكثر من 1000 مشترك، يعني كنت تفاعلت وكان ضاعت. دابا عندي القناة هذه، انا كنقول لكم هادشي الامر هذا خصو شوية الصبر، ماشي بين عشية وضحاها عاد تفاعل لك القناة او تطلع لك القناة، خصك ضروري تصبر، ضروري تصبر. انا قلت لك يعني تنشا المحتوى الاصلي ديالك وتستمر، يكون الاستمرارية. وثالث حاجة هو تقلب على الطرق كيفاش تنشر القناة ديالك على اوسع نطاق، يعني تدخل مثلا الجروبات. في الفيسبوك، تنشر في القناة ديالك المحتوى ديالك، مثلا شي فيديو هيدا تعمل له copier مثلا تحطه في فيسبوك، تقول الناس دخلوا عندي القناة ديالي كذا. هذا كيساهم في نشر القناه، حتى هذا كيساهم في نشر القناه. يعني تقول لما بدي حقا هو الفيديو ديالي، اذا سمحتوا دخلوا عندي القناة ديالي، الناس غيشوفوا ديك الفيديو مثلا يعجبهم. الناس مثلا اللي مهتمين بالميكانيك ومهتمين بداك الشيء، مثلا عندك محتوى الميكانيك غيدخلوا غيشوفوا داك الشيء يعجبهم، غيدخلوا يعملوا لك abonner ويعملوا لك j'aime ويزيد. انت عاود غدا كتعمل فيديو اخر على شي حاجه، على موضوع اخر، مثلا شي حاجة في الميكانيك اخرى عاوتاني، وهكذا وانت ماشي حتى كتطلع لك القناة ان شاء الله تعالى، وكتحقق ديك الشروط ديال اليوتيوب وكتفعل القناة وكتمشي بخير. لان ماشي كلشي، انا ماشي اي واحد من نهار الاول يتفعل له القناة وطلعت القناه. بزاف هاد الناس كاملين اللي كتشوف عندهم القنوات من نهار الاول يبداو هايدا zéro، ما عنده حتى شي واحد مشترك، عنده جوج مشتركين، ثلاثه، ما عندوش الساعات نهائيا، وبدا كيتقاتل شوية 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 شويه، كتطلع القناة ديالك وان شاء الله غادي يكون الخير. في الحلقة اللي ماجيه ان شاء الله غنهضر لكم على بزاف عاود النصائح اللي الناس اللي باغا تعمل القناه، على القناة في اليوتيوب والصفحة على الفيسبوك. اللي باقي لنا هو قلنا شكون فيه فلوس اكثر، واش الفيسبوك ولا اليوتيوب؟ اللي فيه فلوس اكثر الاخوة الكرام هما فحال فحال، هما فحال فحال. يعني الشروط غير هي الشروط ديال الفيسبوك شروط قاصحة شويه، شروط تعجيزية شويه، فهمتي؟ يعني خصك تحقق واحد 600 الف ساعة و10,000 مشترك، يعني ماشي بحال الفيسبوك كيطلب لك غير 1000 مشترك، بحال اليوتيوب كيطلب لك 1000 مشترك، ولكن فيسبوك كيطلب لك 10,000 مشترك، هذه شوية قاصحه. والفلوس هو داكشي على حساب الفيديوهات وحساب يعني المشاهدات وحساب هذه اللي كيطلعوا لك، هذا اللي كاين. اذا وصلتوا لهذه اللحظة هذه ما تنساوش تدعمونا وتعملوا like للفيديو واشتراك في القناه، باش ان شاء الله ملي نعمل فيديو اخر جديد يطلع لكم ويكونوا نصائح اخرين وتستافدوا. الى هذا يعني اذا شي واحد مثلا كيفكر صراحة انا كنصح الناس اللي باغية تخدم على راسها المسائل هذه، اذا بغيتي تخدم على راسك وعرفتي كيفاش راه غادي تمشي مزيان، ماشي ما تمشي عاد تمشي مزيان ان شاء الله، غادي تمشي مزيان. ابدا من دابا، اذا كان مثلا عندك الرغبة وكتعمل واحد الحاجة اللي كما قلت لك ابدا من دابا، ما كاينش مشكل. هادشي اللي كاين الاخوت، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو وتدعمونا، تعملوا like والمشاركة والاشتراك في القناه، والى فقره اخرى ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.